ده هو التكسير دايما هون. شو الشباب، كيفكم؟ Welcome back to the channel، me الي Lebanese Gamer. اليوم رح كون عم نلعب Broforce و انت مين؟ اليوم رح يكون معي مستر سليمي. سليمي، اذا مش عارفين سليمي عنده كمان يوتيوب، يوتيوب channel، بس mainly بس بيلعب Call of Duty لانه ما بيعرف يلعب غير شيء. Loser، شو معنا نعمل؟ صار له 3 سنين موقف، ما بعرف أربعة. ليش. كمان 4 سنين. ليه بدك تخفف؟ بدي انشر عرضك كل ليه وقت. بدك تنشر عرضي يا اخي؟ صار لي 3 سنين عم نبش على اليوتيوب بلبنان، ما كنت لاقي. هي ظهرت هلا. Check his YouTube channel، رح احط لكم link اما شيء وبينزل فيديو شو كمان. ال link اما شيء يعني؟ ما قل لهم وين بدك تحط ال link؟ الفيديو بال description. يعني بعلم فيك، بعلم فيك. منيح، اول نهار بعرف. فرح احط ال link تبع ال YouTube channel اللي عنده بال description تحت. منيح؟ إيه، إيه، منيح. إيه، هيدا حكي. Okay. شو بك يا زلمه؟ وهو اذا بده ينزل فيديو، ما جبت معك external hard disk؟ بلا. يا ويلي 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 ويلي، خزقتك مع هيك؟ ايه لا. بلا. هي زيت. انا مفكر انه ما جبت معي external hard disk. رح نسجل اليوم Broforce لانه ثاقبت ما في غير هيدي ال game. في سؤال بس بالعمليه، يعني عم قلت لي انه انا ما بعرف العب غير هديك ال game، ال Call of Duty اللي هي اشهر game. شو العب الفاشل اللي لعبنا اياها؟ شو هي؟ شو هذا؟ ليش شكله هيك مثل الصقر وله عصفور عنده عضلات. عصفور، ايه عصفور. والنسر عنده عضلات. نسر هذا مش عصفور، فرق بين العصفور، يعني لو نسر بيسمعك عم تقول عصفور عنه كان بي cramp cramp cramp. What فقعت هلا؟ لا cramp cramp بصبع بي هيدا Cramp. For your information، انا اللي مكتوب فوق P 1، انت P 2. كيف اوصل؟ What؟ شو هذا؟ كبكب قنابل. روق روق. انا فوق، انا فوق، انت تحت. بعرف، بس كيف بقوص؟ رح اعرض عضلاتي انا فوق. Okay. صار لي ساعة بعلمك كيف بيقوصوا. لا هيدا اذا بتاخده، هيدا اذا بتاخده هون بتعليه، هيدا checkpoint. الموت لامريكا لك روق. هيدا checkpoint هون. بحب نطي. ليك انا عندي عضلات. ليك نط اكثر منك. بس انا لك عضلات قديش كبار. شو معنا كمان ها؟ شو لا ما عندك شيء، شو مبينين؟ انت ابيض لونك. اسم الله عليك، انت ابيض. هو الحمر بيفقعوا، انتبه. بعرف بعرف. هذا. لحظة روح. لا لا لا، وحياة الله sorry، وحياة الله sorry، انا ما عارف. ليك شو اناني هيدا على فكرة، Terminator. ها تركك وفل. يلا 1 2 3. فنان. تطلع هيك بقى اطلع. مدوع تبي مدوع تبي سليمي. ماتشيتي. ماتشيتي هيدا. شفت هذا الفيلم ماتشيتي؟ ايه عم كبي ماتشيات. مكسيكو سيتي تبي. لك يا عم انتبهت، شايفها؟ ما تعيط علي انا بنقز. لا لا تبي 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 تبي. شفتوا هيدا؟ انتحاري. ها؟ هذا انتحاري. وين؟ شفتوا هذا اللي هون؟ انتحاري. اوه هذا اللي عم بيحضر هلا. لك يا عم شفته، شيل اصبعك عن الكاميرا. اي ام بي تي ام. لك طشت له راسه. شو قاسي. اكلتها headshot، لحتى هون عم تاكل headshot. مش معقول مش معقول مش معقول شو باكل براسي، راسي كبير خي، شو بدي اعمل؟ طب هو انت طب ما راسي كبير، راسي كبير شو؟ بالمستقبل رح يجي. حاج تخبط بوكسات، ما في حدا، ما في حدا يا حب. ما في حدا، ما في حدا يا حب. ليك ليك لما تمشي بهز، وليك شو بيعمل لما تقوس، طلع فيه طلع فيه بيبتسم هيك لما تقوس. هيك بتعمل انت؟ ايه انا بس كون بالصيد هيك بقوس العصافير. انت بتتصيد؟ ايه. عن جد؟ وين البارود؟ مش قدامك يعني. بدي احط mute، عملت screenshot. هذا الفن. Okay خلص ما عنديش هون. ما هي من الاول يعني. انا هيك ومثلا حالك حالك وبتصيب العصفور، ما شكلك بتصيب شيء انت. وبروح على بروح على دير الصليب هون فوقنا. يا يا شو صار؟ يا شو صار؟ قلت لي هذا الوحش. هذا ايه، هذا هذا الوحش الكاسر. هذا ال boss. هذا ال boss؟ هذا ال boss. ال boss، ال boss يعني؟ هذا ام ال boss. إيه ليك okay، ليك متى اجى ال boss بس كان معي flamethrower، كيف بدي طلع؟ رو رو. مختصر مفيد. رونن. كونان. Brobarian. The Brobarian. ايه هلا ما الدنيا معك سيف. شو ها؟ على الهليكوبتر؟ لانه نحن ما بنعوز نقوس، نحن كثير قوية لدرجة انه ما عم بيسيب الخربوط. ما فيك تكفي يمكن. شفت ال fun؟ فيك تعمله انت هولي؟ والله ما كنت تلعب Call of Duty انت. شو خلص Call of Duty؟ عم طلع لي shotgun، لك حتى شو شو قصة ال shotgun كمان؟ headshot و shotgun لحقينهم Call of duty لهون. ما بعرف، ما هيدي اللعبة بتكرهني وانا بحبها، شو بعمل يعني؟ طالع عندي. ما عم باخذ ال full ammo تحت. بديها تقرب. ما راح تقرب. كان بدنا مضطرين نروح عليها. حاج تكبهم كيف ما كان. هي بدي سيبها. ما ما حاسب لك اياها. ايه ما عم تهرب منه. ما راح. شباب. طب روح روح من هون، روح من هون. لا لا اوعى اوعى اوعى. انا فنان ولا انا فنان. سليمي. انا فنان. عصبت. لانه قتلته وانا بنقذ العالم دايما. كلهم بيتهموني انه ماني team player، عم team player خيي. شو هيك؟ لا ليه طلع فيي؟ مش طايق العالم انت ابدا ب Call of Duty. صراحة لا. ماني team player، ما فش بقدر. خلك فش خلك فش خلك. ما انا بهالطريقة فش خلقي. فش خلك. كان معكم مستر سليمي ومي ايلي على قناة، ايه قناة؟ Anyway شباب، هاي هي كانت ال game Broforce، هي ببلاش على ال PSN Store. PSN Store. هيدي هي. Yes. هيدي هي. Yes. انا level 15 بالاربعة، هون صار level 100%. خلص بقى انا هيك بحلو. ريع. هيك هي كانت Broforce، بتنزلوها ببلاش من ال PlayStation Store. اذا حبيتوا الفيديو انه انا وسليمي، بيعطونا رايهم الشباب اذا حبيتوا ال duo، duo نحن. جاي. اذا حبيتوا الديو بنعملكم، نعمل غير، خلص بقى نعمل غير videos. بس بدي لعبك Call of Duty، يعني بدي فرجيك، بدي اعلمك شوي اللعبة لانك انت مش شكلك بتعرف تلعبها. هي يعني حضرت كذا كذا فيديو لك Call of Duty، ما بتعرف تعمل aiming يعني. كذا فيديو، فيديو واحد. انا فيديو واحد؟ انت اللي كذا فيديو. ما قد ما قد ما قد ما بتعرف تلعب حسيتهم كتار هيك قصدي، بس ما حبيت لك اياها، بس جبرتني. هاي الجملة طلعت منك ما لها معنى ابدا. شو هي؟ قد ما بتلعب بيطلعوا كتار. لك ايه انه قد ما قد ما بيخل لعبتك ما بتعرف تلعب بالمرة. اذا حبيتوها لل game نزلوها كتير سلبي، وفيها اونلاين كمان فيكم تلعبوا مع اصحابكم. اذا نصيحة نزلوها حلوة كتير، حتنبسطوا فيها. صار لك ساعة متبهدل فيها ال game. Please ما تنسوا تعملوا like و subscribe و comment وتفوتوا على ال link تبعه، اما اذا عم تحضروا الفيديو عنده تفوتوا على ال link عندي. و ليك اللي عم يحضر الفيديو عندي بيسلخوا ال like، لانه انا بنسلخ، فما بدك يعني ما حتزبط من السلخه، بدهم يسلخوك. بس انا ما بدي انسلخ. بدك تنسلخ. شو بدك تعمل هالحياة؟ كيف هذا الصموت جوا بال game اللي عم بيصمتوا لهيداك؟ شو صموت؟ ما بعرف بيسموها هيدي اللي بيصمتوا فيها. أموت. شو؟ أموت. أموت؟ أنا مسميها أموت. ما بعرف، بعرف اسمها صموت، هن بيقولوا لنا الشباب خلص. حبي يا حب. حبي يا حب. لازم تعملوا like، subscribe، وتعملوا like على ال page عندي على فيسبوك، وسليمي فتح كمان page على فيسبوك. ايه على الفيسبوك وعلى انستغرام مستر سليمي لاب، ال link موجود، حيكون موجود يعني حتى بال two channels. Yes. Yes. See you in the next video. يلا bye bye.